مؤسس علم الضوء، صاحب القمرة، الرجل الذي اكتشف كيف نرى، الحسن ابن الحسن ابن الهيثم. هذه الحلقة برعاية بيتزا هات جدة، استنوا لآخر الحلقة عشان حيكون في سحب على السؤال اللي حطيناه لحلقة الجاحظ. مع منتصف القرن الثالث الهجري وتحديدا سنة 354 للهجرة والموافق 965 ميلادي، يولد بطل قصتنا أبو علي الحسن ابن الحسن ابن الهيثم. ولد في مدينة البصرة ونشأ في عائلة يعني لها مكانة سياسية ومكانة اجتماعية، فعاش طفولته وشبابه ما هو محروم من شيء، بس كان مركز في العلوم وفي عملية التعلم. كان دافور من صغره ويحب العزلة ويجلس بس يفكر وما يلعب مع الناس اللي في قده، وإذا حب يغير جو يتمشى كذا مع نفسه في البصرة بين البساتين حقتها. بعد ما كمل تعليمه الأساسي بدأ ياخذ كورسات أكاديمية عشان يشتغل في الدولة، وكان شاطر في عملية الحسابات، يعني هو مرة في عملية الأكاونتنج كان جدا شاطر، فاستطاع إنه يتعين كاتب في ديوان الحسابات. ابن الهيثم في بداية مشواره ألف شوية كتب ورسائل في الدين، لكن بعد كذا أخذ منحنى مختلف كليا، يعني اتبع شغفه في ناحية العلوم الطبيعية والشكلية، فكرس وقته في دراسة علم الرياضيات والهندسة والطب وعلوم الفلك والمنطق. ومن حسن حظه وقتها كانت البصرة أحد المدن الثقافية العريقة في ذلك الوقت بجانب بغداد، امتلأت المكتبات بالكتب المترجمة، ويكفي أن نقدر نقول أنه مكتبة البصرة فقط كانت تحتوي في ذاك الوقت على 15,000 كتاب، وهذا الشيء ساعد ابن الهيثم كثير في أنه يبحر في علوم الإغريق والعرب وغيرهم. في ظل الاهتمامات والعلوم اللي فجأة يعني تحس انه هو انضرب في خلاط، فجأة لقى نفسه بارع في هندسة البناء، وكان لسه يعني في العشرينات من عمره، فكان يحط تصاميم ذكية للأبنية، والبنائين من ناحيتهم اللي هم العمالة يجوا ينفذوا هذا التصميم فقط، هو بس يعمل الديزاين. فاشتغلوا أهل البصرة رايحين جايين عليه يطلبوا منه تصاميم لبيوتهم، لأنه ما كان ياخذ عليهم فلوس، وفي ذاك الوقت ما كان في وظيفة مدير أعمال يعني ينظم له المسألة دي. فكل ما شاف واحد دخل عليه بالعشم الزايد، لا والله جاء ولدنا، جاء النابغة حقتنا، تعال تفضل يا شيخ اقلط شاي قهوة، تعشيت بالله قسم. بعد القصة الطويلة دي يروح يقول له بالله بس يعني حبيت أعمل نافورة في البيت، ايش تنصحني اسوي؟ هو كان فعليا يسوي التصميم، وبعد ما يصمم ويقعدوا يدعوا له، بس يعني لو في الاخير بياخذ دعاء الله يوفقك يا شيخ، روح يا شيخ وتعال عشان لسه بيت ابو محمد كمان عنده فسحه نبغى نعمل فيها استراحه عشان مشاوي وكذا. بدا صيت ابن الهيثم يكبر في حكايه التصميم، وصلت لامير البصره واحد اسمه نوار بهاء الدوله، استدعاه وطلب منه انه يبني له قصر يليق فيه وانه هو يكون المشرف عليه. فابن الهيثم قال له ابني لا يعني اصمم لك تمام، لكنه ليس بوسع ايها الامير الا ان اضع تصميم لهذا القصر يبنيه البناؤون. فجلس يزن عليه ويقول له أنا أبغاك أنت اللي تشرف على الموضوع، وراح أعفيك من أي وظيفة عشان تتفرغ للموضوع هذا، ولا تخاف ما راح أقصر معاك في حكاية الفلوس، كمان راح أرقيك وأخليك أنك تكون أنت رئيس دواوين البصرة. الله، كل ده عشان بس يبني لك قصر. لكن ابن الهيثم شاف أن الموضوع راح يشغله كثير عن البحث والتأليف، فقال له ما تطلبه مني أيها الأمير، هو من عمل الفعلة البناؤون الناس اللي تبني، لكن أنا عالم بس أعيش بعقلي وما أطلب أصلا لا فلوس ولا جاه من القصة هذه. عصب الأمير من رده واتهمه بالغرور والغطرسة، وأخذ يتوعد أنه راح يوجه له تهم بالزندقة، لأنه كان يدرس الفلسفة. أي أحد كان يدرس علم الكلام هذا مع أنه علم، لكن الناس يشوفوه مدخل وقت ما يبطخوا فيك، وقت ما يبغوا يقول شوف الزنديق هذا. كذا كانت القصة. هنا بدأ ابن الهيثم يخاف على نفسه وحس أنه أتورط معه، خصوصا أنه في ذيك الفترة كان شغال على كم كتاب، واحد منهم اسمه كتاب الهيئة، اللي كان عبارة عن كتاب علم فلك والنجوم والكواكب. يعني ابن الهيثم حينسجن وحيحاسب على كل المشاريب حقون الفلسفة كلهم. انعزل ابن الهيثم مع نفسه يفكر ايش اسوي في الورطة دي، الى انه قرر انه يهرب من البصرة الى بغداد. فودع اهله وخرج في الليل ومعاه اثنين من الخدم حقونه، دي شخصيتين دائما مترابطين يعني مع ابن الهيثم، اللي هم ريحانة وعدنان. وبس ريحانة وعدنان وكتبه وشوية الأكل اللي حياكلون في الطريق، واتجهوا إلى بغداد. وصل بغداد سنة 384 وكان عمره وقتها 30 سنة، فاستأجر له بيت واستقر فيه، وأخذ يكمل دراساته، واستطاع أنه يستخرج رخصة تسمح له بمزاولة مهنة الطب. طبعا أنت حتيجي تستغرب تقول لي عمي إيش أيام زمان الموضوع كذا كان سلطة فيلسوف وطبيب ومهندس. أقول لك لأنه عملية التعليم عندهم هناك كانت فول تايم، إحنا ما عندنا، لازم تشوفوا حلقة التعليم من فرلوجيا. وكان معروف انه خطه كان كويس، فصار يعين نفسه انه يقوم بالنهار ينسخ الكتب اليونانيه المترجمه للوراقين، وفي الليل ينشغل في الدراسات والتاليف. ويدوب يجلس كم شهر الا وامير البصره يعرف انه صاحبنا تاكي في بغداد، فاشتغل يحرض المتشددين
محرضين عليه. وصل التحريض لكم منبر في كم مسجد على أحد كتبه اللي كان بيتكلم فيه عن الفلك، واتهموا أنه يدعي علم الغيب، وقاموا بإحراق كتبه يعني في مكان عام. عرف وقتها ابن الهيثم لا، وأتأكد ابن الهيثم أنه حتى بغداد ما صارت ملاذ آمن له، فقرر أنه يهرب. لكن هذه المرة ما هي من مدينة بل من بلد تاني تماما، حيسيب العراق وحيتجه للشام اللي كان وقتها تتبع الدولة الفاطمية. يعني انت بتلعب في حدود غير حدود اللي انت كنت بتتكلم فيها، قوانين اللعبة هناك بتختلف تماما. فراح اخذ عدنان وريحان وقال لهم اسمعوا يا جماعة، المرة هذه شردتي ما هي من مدينة لمدينة لكن من دولة لدولة، فاذا حابين تجلسوا ما عندي مشكلة. قالوا له احنا معاك فين ما تودينا، وفعليا اتجهوا الى دمشق. وكان موفر مبلغ بسيط، فاستأجر له بيت واسع له بستان، وكان يحب يجلس فيه وقت الدراسة والتأليف، وانعزل عن العالم فترة طويلة إلى أن صيته وصل لأحد أمراء الشام، وعرف بعد التقصي إنه اللي عنده موجود هو ابن الهيثم. فراح لعنده زاره ودعاه لقصره، وعرفوا على علماء القصر والمكتبة اللي كانت موجودة واللي كانت أصلا مليانة بالكتب والمخطوطات والمعارف. فقال لابن الهيثم أنا شايف شغفك في القراءة والكتب، والمكتبة هذه يا سيدي مفتوحة لك 24 ساعة وقت ما تحب، تعال. والدولة الفاطمية كانت في صراع مع الدولة العباسية، فكان الاهتمام بالفكر والثقافة جزء من هذا الصراع. فصار أبو الحسن بن الهيثم أحد أصدقاء الأمير، ورايح جاي للمكتبة، وقدر إنه يتعرف على بعض العلماء ويحضر جلسات كانوا ينظموها ويناقشوا فيها بعض المسائل والأطروحات. استطاع بس في جلسته في دمشق إنه يلخص لحدود 30 كتاب في الطب للطبيب اليوناني المعروف غالينيوس، وإنه يضمها لمكتبة القصر. وكان الأمير يتابع شغلها أول بأول بكل اندهاش، فكان أول ما يلخص تلخيص كتاب على طول يعطيه للوراقين إنهم ينسخوا له كذا نسخة، ويقول لهم عجلوا لأنه واضح اللي جاي أكثر من اللي فات. فحبوا الأمير وقرر أنه يعطيه 100 دينار على عمل يقوم به، إلا أنه ابن الهيثم رفض هذا المبلغ الكبير وقال له لا، أنا في السبوبة دي حاخذ فقط 4 دنانير. وقال له فما زاد لا حاجة لي به، وإن شغلت وقتي، شوف الكلمة، وإن شغلت وقتي بالإدخار، قعدت أحوش فلوس، فمن ذا الذي يشتغل بعلمي؟ فالأمير زاد انبهار وحب وتعلق في ابن الهيثم، وقال في نفسه ايش هذا الآدم اللقطة اللي جانا من العراق، المفروض أنا أرسل رسالة شكر لأمير البصرة اللي خلاك تخرج لعندنا. حتى من شدة إعجابه طلب منه إنه يكون وزير عنده، لكن عارف إنه ما راح، يعني هو بيقول له أبغاك تكون وزير عندي، وهو عارف الأمير إنه ابن الهيثم حيقول له لا، ولكن من مبدأ التشريف إنه ها أنا عرضت عليك هذا المنصب وأنت من ناحيتك لم تقبل به لانشغالك في العلم. أما عن مصر، حين دخل الخليفة الفاطمي الحاكم بأمر الله في الشباب كده وبدأ يتعفرن وتحرر من مجلس الوصاية اللي كان عليه، طبعا قصته اكتبونا في الكومنت تكتبوها، ترى قصة كوميدية وساي فاي في نفس الوقت، سبحان الله يا رجل الإنسان غريب ذاك. المهم، وهو لما كان خليفة كان في أحد يعني بيتصارع معاه، مو على الحكم ولكن كان بس بيتصارع معاه في السياسات القائم بها، وهي أخته ست الملك. حتقول لي مين اللي أحسن فيهم؟ أقول لك والله هذا غفران ودي عساه. ليه جبنا سيرة مصر؟ عشان في تلك الفترة ينتشر وباء اسمه وباء الماشية، وانخفض منسوب نهر النيل، وهذا الشيء فتك في البلد، فحصلت مجاعة وصارت الناس تهرب من الموت لأي مكان ثاني. فأشارت ست الملك على أخوها الحاكم بأمر الله إنه روح اطلب من الولايات المجاورة كنوع من الفزع إنه يدوك بس مؤونة. فصارت القوافل المحملة بالأكل وكذا يعني بالدقيق والحنطة والأشياء هذه تنطلق من كل مكان ناحية مصر، وصارت حملة تبرعات اللي بالمناسبة ابن الهيثم ساهم في 3 دنانير من 4 دنانير، يعني هو راتبه كان 4 دنانير بس قاعد بدينار واحد. أتأثر ابن الهيثم بدي المجاعة، فجلس بس يدرس يعني ظاهرة النيل هذه وارتفاع منسوب المياه وأنها بتقل، فقال إيش الوسيلة ممكن اللي نسويها عشان بس نحفظ المياه هذه بحيث انه ما ينقطع ثاني ابدا. فجاب خرائط لمصر وبدا يدرسها، فلاحظ فيها انه النيل ينحدر من ارض عاليه يسميها الناس جبال القومر، وراها ما بين الهضاب كانت منخفضه ناحيه جنوب مصر. فتخيل حجم المياه الوفير اللي يحملها النهر في اغلب الاعوام ويصبها في البحر، يعني كذا في شيء مهدور رايح. فقال لنفسه ايش يحدث لو حفظنا هذه المياه في السنوات الزياده اللي ننتفع بها في سنوات النقص، يعني السنه دي اللي بيجينا فيها منسوب مياه كثير احنا نحافظ عليه عشان لما نجينا مجاعة يكون عندنا موية. فبذكائه الهندسي قال انا حسوي محاولة انه ابني سد للنيل. في يوم من الايام جلس ابن الهيثم مع الامير، وكان معاهم واحد اسمه ابو الحسن اشوبشتي، وهذا كان المشرف على خزانة الكتب في القاهرة من ايام ابو الحاكم بامر الله، يعني ده الرجال مكمل ما شاء الله. وهم بيتكلموا مع بعض، فقال لهم ابن الهيثم والله لو كنت بمصر لصنعت لنيلها صنيعا لا يكون معها جدب ولا جفاف في عام من الاعوام، سدا كان هذا الصنيع او بحيرة نختزن فيها المياه لسنوات النضوب، فهكذا ينبغي ان تفعل الشعوب بانهارها ليستقر لها العيش في وديانها.
رجع ابو الحسن هذا للقاهره ونقل الكلام اللي سمعه من ابو الهيثم للحاكم بامر الله، ففرح الحاكم بالخبر واخذ يسال عن علم ابن الهيثم وشهرته، ولما نتاكد انه هو فعليا يعني ذو ثقه وهو عالم ومهندس، قرر انه يستدعيه لمصر عشان ينفذ خطته، وبدا يحلم ليل نهار بسد يحفظ المياه وعمل عظيم يحاول يجاري عظمه الفراعنه في بناء الاهرامات، كان يحتاج شيء يخلد اسمه فيه، وجاءت الدعوه لابن الهيثم وكان هو من ناحيته متحمس انه يروح مصر، فقد كانت مصر يعني في تلك الحقبة هي قبلة العلماء وأهم عواصم الإسلام تشجيع وترحيب وحماية للعلم والعلماء. كمان جيت سمع كثير عن مكتبة دار الحكمة، يبوي مودي لي في العراق لا في اثنين كانت في مصر، واحنا قلنا انه العباسيين والفاطميين كانوا بيتنافسوا حتى على الصعيد الثقافي، فكان في اثنين. وكمان كان متحمس انه يقابل واحد اسمه ابن يونس هو عالم في الفلك. وصل ابن الهيثم الى مصر واستقبل الحاكم بامر الله بنفسه واكرمه بالهدايا وخصص له دار فخمه وتركه يستريح لمده ايام. طبعا حاشيه الملك كانت متخوفه من خطه بناء السد، يعني نظرا للتكاليف اللي ممكن يعني تدخل مصر بازمه ماليه، ده غير مشكله المجاعه اللي عندهم، يعني هم اساسا ما عندهم اصلا فلوس، فحتى لو تحل الموضوع ده وهم متعودين على المساله دي انه تيجي فتره كده وفتره كده، حنفضل برضه دوله مديونه، طب ايش حنسوي؟ فاخذوا بعضهم العلماء وراحوا لابن الهيثم وكلموه عن مخاوفهم، فصل عليهم ابن الهيثم ورد قوي جدا وقال لهم لماذا هذا الخوف وانتم من اهل العلم؟ الخلافه يتدفق اليها المال من الشام والمغرب والحجاز واليمن، المال كثير ووفير يكفي الناس ويكفي المشروع معهم، فكروا معي، لقد كان لكم المال فهل اغناكم عن الطعام والماء في المجاعه وانقطاع النهر؟ وحاول اقناعه من المشروع ما هياخذ الا غير جزء بسيط من خزينه الدوله، المهم انصرفوا عنه وهم ما هم مقتنعين بالكلام حقه. وحتى ست الملك جات حذرته قالت له انت اخوي بسمع كلامك في اي حاجه، انت صادق في الكلام اللي انت بتقوله، وهل حينفع انت تقول الكلام، وهل فعليا حيكلفنا المبلغ ده؟ هل تعرف احد قيد سواه؟ وبيني وبينكم سكتته بكلمه جدا قويه، ايش قالت له؟ قالت له طيب اسمع يا ابو علي، هو بيقول ابو علي، اسمع يا ابو علي، وانت في طريقك للجنوب لتنفيذ مشروعك توقف في الاقصر وتامل المعابد ومهارات الفراعنة القدماء واسأل نفسك هل تستطيع أن تبني شيء بهذه المهارة؟ فلو كان مشروعك هذا ممكنا كان شيدوا الفراعنة من زمان وهم آباء الهندسة في الدنيا. فأرى يا أبا علي على أنك ذكي وقادر على الصدق مع نفسك لأنك عالم، فلا تخطئ التقدير ولا تعبث بأحلام أخي. فقال له ابن الهيثم يا أخت الخليفة، في غابر الزمن كان لأهل اليمن سد مأرب وكان يوفر لهم الماء دون انقطاع ويروي لهم الأرض عن يمين وعن شمال. فقالت له ست الملك وهي بتسخر منه قالت له طيب وأين هو هذا السد الآن؟ لماذا انهار؟ فرد ابن الهيثم لأن أهله لم يتعهدوه بالصيانة والحفظ والتقوية لهذا انهار. فست الملك قالت له اسمع فكر في الكلام أنا قلت لك، وراح جمع العمال اللي حيشتغلوا معاه واتجه إلى الجنوب مع مجرى النهر إلى المكان اللي كان حيبني فيه السد، وجلس يدرس المشروع على ارض الواقع، وفجاه يلف بيمينه ويلاقي نفسه الله انا وصلت الاقصر، وقعد في الاقصر وزار المعابد وشاف كل الاشياء اللي كانت هناك، وبعد تفحص عميق للمنخفض خرج بقرار نهائي انه بناء السد مستحيل وانه الادوات اللي عنده ما هي مناسبه لبناء هذا التصميم اللي في باله. ما كانت متوقعه. طب الجاي برضه مش متوقع. استنى. طبعا هو راجع متوتر ايش حيقول للحاكم بامر الله، وحاكم بامر الله ترى مجنون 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 يا عمي، لو شافك بتاكل ملوخيه ذبحك، ايش تبغى؟ اكتبونا في الكومنت لو تبغون نتكلم عنه. واللي زاد توتره العمال اللي كانوا معاهم يعطينه نظره الشفقه اللي هو هتوحشنا ابو علي والله. دخل ابن الهيثم على الحاكم بامر الله وقال له انه الموضوع والله صعب، فقال له الخليفه الفاطمي هل وجدت فكرتك خاطئه ام وجدت نفسك عاجزا عن التنفيذ؟ ورد عليه ابن الهيثم بكل شجاعه وقال له شوف ترى الفكره صحيحه يا مولاي، ولكن تنفيذها في زماننا امر مستحيل، وليس لمثلي ان يخدعك او يبني لك من السراب واحه. فصرخ عليه الحاكم بامر الله قام قال له طب اسمع هات كل التصاميم وراح يعطيه لشخص ثاني حينفذه وهو اقل منك مهاره، ايش تبغى؟ لكن ابن الهيثم اصر انه المشروع مستحيل انه يتبني في هذا العصر. اقتنع الحاكم بامر الله بكلامه لكن حس بخيبه امل وانه تم خداعه، فقام طرده من المجلس. فخرج ابن الهيثم وهو مو مصدق انه اصلا عايش. طب كويس والله لو جت على كده طب كويس الحمد لله، مع انه الحاكم بامر الله كان ناوي انه فعليا يقتله او ينفيه، بس انه مصر كان قلنا وقتها انه كان في تنافس بينها وبين الدوله العباسيه، فما كان ينفع يعملوا كده في العلماء، يعني مش في اللونج، في الكلوز. فعمل ايه فيه الحاكم في امر الله؟
حرموا من مجالسة العلماء ومن مقابلة أي أحد، وقف الراتب اللي كان يصرف له هو، وبيتعامل معاه معاملة الفاشل، رغم إنه العلماء راحوا ودوا يعني في المستشارين اللي حوالين الحاكم بأمر الله راحوا يهدوا، يا عمي طب صلي على النبي، طب مش كذا، طب الراجل المحترم. فقرر إنه يرجعوا للشغلانة القديمة حقته في البصرة أيام ما كان محاسب، وخلاه محاسب. اشتغل مجبور في ديوان الرواتب، فكان بعد ما يخلص شغله آخر النهار ينطلق ناحية المكتبة يستعير كتاب ويقضي أغلب وقته بس في الليل يقرأ ويكتب، واستمر على ذا الحال كم سنة، والخليفة رافض انه يعفو عنه. بدأ الحال يضيق بابن الهيثم من شغله في الديوان اللي كان ماخذ اغلب وقته، وكان يردد يعزي نفسه يقول: ماذا اقول لربي؟ أكون شمسا واضيء بضيء قنديل؟ ففكر انه يشرد من مصر، لكن اتعلق فيها وما حب انه يتركها، ودي مشكلة مصر اللي روحها مش عايز يرجع. فصار ابن الهيثم مو حابب فكرة انه ده عامل علي مجنون، كل شوية والتاني الخليفة كل شوية يفصل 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 ويتعامل معايا كده بمهانة، وايش فيه واشتغلني في الاخير محاسب. طب هو عامل مجنون؟ طب انا حاعمل مجنون. فقام فعليا ادعى الجنون وصار يسوي حركات هستيريه، شويه يضحك شويه يبكي شويه يزعق شويه ساكت شويه يوقف شغل شويه يوقف فوق الطاوله، يسوي لهم حركات هلوسه. وصل الخبر للحاكم بامر الله فامر بابعاده عن العمل. بس انت هتعمل لي مجنون، انا هعمل لك مجنون، مش انت مجنون وانا عامل مجنون، هياخذ الجنان، انت محبوس. فرض عليه الاقامه الجبريه في بيته، وخلى عليه حارسين، وامرهم انه ما يخلوه يغادر الا وهم معاه، وحدد له راتب 4 دنانير تصرف له كاعانه عجز. هي نفسها ال4 دنانير حقتها اول، بس لا اسمها عجز. اقنع كل الناس انه اتجنن وحبسوه، بس عشان لا يحسوا الحرس انه هو فعليا عاقل، واول ما يغفلوا عنه يقوم يكمل قراءه وكتابه وتاليف. وقاعد على هذا الحال 3 سنوات يدعي الجنان. الحارسين استمروا يراقبوه وحببوا انهم يشددوا عليه الرقابه اكثر، فايش سووا؟ عملوا ثقب صغير في البيت عشان بس يتفرجوا ايش قاعد يسوي، وما كانوا دارين انه هذا الثقب اللي عملوه هو كان بدايه لثوره علميه في قوانين علوم الضوء والبصريات. لولا الفتحه دي احنا ما كنا قعدنا لحين نصور الحلقه دي، ولا الصوره دي طلعت اصلا. فكان الضوء اللي داخل على الغرفة من خلال الثقب راسم دائرة على الجدار، وصار يشوف الشجرة اللي برا طالع ظلها بس بالمقلوب ناحية الجدار. فاشتغل يدرس تفسير هذه الظاهرة ويسجل الملاحظات، فخرج باستنتاجات وقوانين خلته من كثر ما هو منصدم من الاكتشاف يزعق ويصيح زي المجانين، زي ما هو مكمل انه مجنون. وجدتها يا ارخميدس. دي قصة طويلة طبعا، لما تلاقي حاجة تقول وجدتها يا ارخميدس، اللي جنبك حيقولوا ده مجنون بس ذكي. اكتبوا لنا في الكومنت لو بتعرفوا قصتها. لدرجة انه الحراس والجيران سمعوا صياحه بصوت عالي، فقالوا الحراس لا واضح انه هذا اخذ منحنى ثاني في الجنان. واكتشف انه الضوء ما يتحرك بطريقة عشوائية، ولكنه يتحرك بطريق مستقيم لا يقطعه الا جسم معتم، يعني شيء يقطع عليه، ولما ينعكس على اجسام براقة تمر بثقب صغير، وانه كل ما كان الثقب هذا اصغر فالصورة المنعكسة تكون أوضح. واشتغل يسجل الملاحظات، فخرج بقوانين وتفاسير كثير حول ظاهرة الخسوف والكسوف وانكسار الضوء وغيره. وهو في الإقامة الجبرية يتم اغتيال الحاكم بأمر الله. مين اغتاله؟ ست الملك، أخته. صارت أخته ست الملك وصية على العرش، فقامت باستدعاء ابن الهيثم وطلبت منه أنه ينظم لمجلس العلماء بدار العلم، وأنه راح تصرف له راتب عالم. رفض العرض ورجع البيت وقلبه مليان، يعني عبارة عن معمل تجارب لدراساته، وقام بعمل نموذج مصغر للغرفة المظلمة ذات ثقب واحد، أو زي ما بنسميها القمرة. والغرفة هذه أثبتت نظرياته حول الضوء، فكان بذلك أول من نجح في مشروع نقل صورة من الخارج إلى شاشة داخلية. وهذا الشيء ألهم المخترعين الأوروبيين بعد كده ب 800 سنة تقريبا إنه يخترعوا الاختراع حق الكاميرا اللي مشتق اسمها من القمرة. قام بعدها وظف كل العلوم اللي درسها لدراسة حاجة تانية اللي هي العين دي، إيش قصتها. وكان وقتها العالم ماشي على نظريات إقليدس اللي كانت تقول إن الرؤية تتم عن طريق انبعاث شعاع من العين على الأجسام، بمعنى إنه عيني هذه بتطلق شعاع، والشعاع بيجي على الجزء ده، وبعدين ثم أنا بيتتكون النظرة الرؤية. ابن الهيثم قال لك لا، هو الضوء بيجي على الشيء فبيبان،
قام بتشريح العين تشريح كامل، وضح وظائف أعضائها وعضو عضو، أعطى لها مسمياتها اللي أصلا ما زالت تستخدم إلى يومنا الحالي، قرنية، قزحية إلى آخره، وشرح بالتفصيل كيف تتم الرؤية داخل العين، وقدم دراسات على العدسات والزوايا وعلم الفلك والطب والتشريح. وله كتاب اسمه المناظر، كتب فيه معادلة من الدرجة الرابعة حول انعكاس الضوء في المرايا الكروية، شيء جدا معقد. وسميت بمعضلة ابن الهيثم. ابن الهيثم دلمة كذا اسمه. قام بتدريس ونقل شروحاته للطلاب وعلمهم كيفية البحث عن طريق المنهج التجريبي. ده موضوع جدا مهم، يعني ده قصة لوحده. واللي ابن الهيثم كان يعتبر من العلماء الأوائل اللي اعتمدوا على المنهج التجريبي، اللي هي الملاحظة والتجربة والتأكد من النتائج. وكان من ضمن طلابه الفيلسوف والطبيب المعروف المبشر بن فاتك، واللي كان أبوه أصلا أحد أمراء الشام، فحب أنه يكافئ ابن الهيثم بمبلغ كبير، إلا ابن الهيثم رفض، ودائما كان يقول الكلمة دي: لا أجر ولا رشوة ولا هدية في العلم. توفى أبو الحسن ابن الهيثم وعمره 74 سنة عام 430 للهجرة 1040 ميلادي في القاهرة. وصلت عدد مؤلفاته لأكثر من 200 كتاب، 24 كتاب منها كانت فقط بس في علم البصريات، واللي كان من أشهر كتبه فيها كتاب المناظر، واللي كان مكون من 7 مجلدات وترجم لعدة لغات، وكان أحد الأسس العلمية اللي وضعت حجر الأساس لعلم الضوء والبصريات، والمرجع الرئيسي لعلم الضوء حتى القرن ال17 للميلادي. واعتمدوا عليه كثير من العلماء زي نيوتن وفيلو تايلر وروجر بيكن. هذه كانت نهاية قصتنا، أتمنى أن هي تكون عجبتكم. يعني فكرة القمرة والكاميرا أغلب الناس يعتقدوا أنه هو كان بيجرب تجارب مع نفسه، لا، هو اتورط واتحط في الموقف هذا. لكن لما انت تحط واحد بالعلم الكم الهائل هذا في دماغه في حجرة صغيرة وفي ثقب صغير، حيصنع منه شيء. ابن الهيثم. أتمنى نهاية الحلقة تكون عجبتكم. دحين نروح لفقرة الفائز للسؤال اللي قدمه راعينا بيتزا هات جدة في حلقة الجاحد، والفائز هو 1000 مبروك. لا تنسوا تروحوا لاكاونت نايف بي دي عشان حننزل حلقة لسؤال ابن الهيثم مقدما من راعينا بيتزا هات جدة، وهديتهم 1000 ريال سعودي. نشوفكم ان شاء الله الحلقة الجاية. لا تنسوا تسوي شير لايك، ارجوكم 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 تنشروا المقطع وتسجلوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات. نشوفكم الحلقة الجاية.